هذا عام تاع دراسة جديد، ونتمنى لكم فيه التوفيق وكل الخير يا ولادي. وانتوما واش تمناو؟ هيا. أصدقاء جدد. أحسنتي. صحة جيدة. ممتاز. وانت؟ سنة دراسية بدون حوادث المرور. لازم نكونوا واعيين، نوقفوا يد وحده باش نحمي ولادنا. انت اللي راك تسوق بالعقل، ضيع وقت وما تضيعش روح. انا تاني نتمنى سنة دراسية بدون حوادث مرور.